السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بتلاميذ الثانية باك علوم. حنا في فترة الاستعداد للفرض المحروس رقم 2 الدورة الأولى، لذلك غنشتغلوا على واحد الديفوار ليبر. إذا على بركة الله نبدأ إنجاز exercice 1. Pour l'exercice 1, on a la fonction f de x, elle est définie sur R. Le domaine de définition c'est R. Pourquoi? Car cette polynôme il est positif sur R. Il suffit de calculer delta, on va et de préciser le tableau de signe de x carré moins 2x plus 9. On va trouver que cette polynôme elle est toujours positive sur R. C'est pour cela on a dit de f c'est R. Toujours pour étudier une fonction, on commence d'abord par calculer les limites aux bornes de d de f. On a ici deux bornes, c'est moins l'infini et plus l'infini. C'est pour cela on va calculer la limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini, et après on va calculer la limite de f de x lorsque x tend vers moins l'infini. On commence par plus l'infini. Voilà, on a la limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini. دائما باش نحسبوا النهايه كاين اللي في الاول كيتسرع كذا كيبدا يقول واش ندير مرافق او تعميل. الفو دابور في الاول انني نعوض نشوف بعدا واش كاين فورم انديتيرميني او نو. On a ici la limite de x plus 3 c'est plus l'infini, et la limite de cette polynôme, on a la limite de x carré moins 2x plus 9 lorsque x tend vers plus l'infini, c'est la limite de x carré lorsque x tend vers plus l'infini, donc c'est plus l'infini. Alors on a cette limite tend vers plus l'infini, avec le moins c'est moins l'infini. Alors on a plus l'infini moins l'infini, c'est une forme indéterminée. Plus l'infini moins l'infini, c'est une forme indéterminée. Alors on a deux méthodes, ou bien on va utiliser la factorisation. يمكن لنا نعملوا او نديروا المرافق. نبداو بالتعميل. التعميل باش يسبق لنا خاص ما يكونش نفس المعامل. بحال هنا اكس، هاد اكس كاري المعامل ديالها بحالو بحال هذا. دونك الا درتي التعميل غادي غير تضيع الوقت. اللي غيدير التعميل غادي تخرج ليه اكس واحد بلس 3 سور اكس. هنايا راه غادي يعمل اكس كاري غتخرج هي اكس نيت، حيت حنا في بلس لانفيني. لو اننا في موان لانفيني غتخرج موان اكس. دونك هذيك اكس اللي خرجت غيعمل بها غيبقى ليه 2 على اكس بلس 9 على اكس كاري. دونك هذه tend vers 0 car 9 sur l'infini, 2 sur l'infini tend vers 0, 0. Donc on va trouver l'infini fois 1 moins racine carrée de 1 c'est 1, 1 moins 1 c'est 0, l'infini fois 0. Alors on a une forme indéterminée. On a 4 formes indéterminées, plus l'infini moins l'infini, l'infini fois 0 et l'infini sur l'infini, 0 sur 0. Alors ما خصناش نديرو طريقة التعميل، ولا طريقة التعميل ملي كيكون عندنا بلس لانفيني موان لانفيني، إلا عندك نفس المعامل بلا ما دير طريقة التعميل. كون كان عندنا هنا شي جوج ولا كذا يعني ماشي نفس المعامل راه غنديروها هنا ما غاديش يمشي للزيرو، غتكون عندنا عدد في الانفيني غتكون لانفيني. المهم حنا التعميل ما غاديش تفيدنا في هذه الحالة، دونك غادي نديرو ماذا المرافق كونجيغي. نضربو مثال في الفوق غيعطينا فاش ضربنا في المرافق ديال اكس بلس 3 موان سي اكس بلس 3 بلس ضربناه ديريكت درنا المتطابقة وتحت غادي نضربو بلس اكس كاري موان 2 اكس بلس 9. شي واحد اللي بغى يعزل 3 بوحدها ماشي اشكال انه يدير المرافق ديال اكس موان
إكس كاري غاسين كاري دو إكس كاري موان 2 إكس بلس 9. يعني عزل 3 يخدم غير على إكس موان هاد غاسين كاري. ملي غيضرب في المرافق هو إكس بلس غاسين كاري de cette polynôme. Alors on trouve un sur 2 fois x carré plus 6x plus 9 moins x carré plus 2x moins 9. هاد موان ملي تحيد السيتا مع الجذر مربع هاد موان غتكون على كل هذا المادة الأقواس ولا ندخل عليه شي موان بلس موان. ici x plus 3 plus. Donc, on va réduire. On va trouver 8x sur voilà. Ici on a في الاول كان عندنا بلس لانفيني موان لانفيني، هنا غيكون بلس لانفيني بلس ماشي اشكال. اذا هنا لتحت عندنا بلس لانفيني وهنا كل ما بقاتش عندنا اكس غيكون عندنا 8 على لانفيني سي زيرو، ولكن عندنا اكس دونك خصنا نعملو. دابا درنا المرافق، اذا الطريقه اللي غتكون عندنا كدير لو كونجيغي وهنا خصك ثاني تعمل باش نختزلو باكس. وقتاش غير المرافق بوحدو يعطيك النتيجه؟ الا ملي كتختزل حتى ما يبقاش لك اكس، يبقى لك 8 على اول عدد على لانفيني سي زيرو. الوغ نديرو دابا تعميل. x ici 1 3 sur x وهنا غنعملو بإكس au carré غتخرج غتولي لينا إكس حنا في بلس لانفيني. هاديك إكس هي باش غنعملو غيبقى لينا غير الجذر فيه 1 زائد ناقص 2 على إكس بلس 9 على إكس كاري. Alors اختزلو هادي عطاتينا النتيجة. دائما كاين اللي تيقول لي هادو غيمشيو للصفر نحيدهم، ما حدك كتكتب الليميت خاصك تكتبهم. غتعاودهم اون فوا عوضتي ما تكتبش ديك الساعة الليميت بلس 9 sur x carré. Donc هادي tend vers 0, 3 sur l'infini, 2 tend vers 0, tend vers 0. Alors on va trouver combien? C'est 1 demi fois 8 sur 1 زائد جذر مربع 1 هي 1، 1 زائد 1 هي 2، 8 على 4 غتعطينا هي 2. Alors on a trouvé que la limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini c'est 2, en utilisant le conjugué et après la factorisation. On passe à l'interprétation géométrique, c'est-à-dire on va étudier les branches infinies de f. On a la limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini égale à 2. كون خرجت لينا l'infini ما نقدروش نستنتجو حتى حاجه، غنديرو ديك f de x على x ونكملو الخطوات. راكم عارفين الخطوات ديال لي برانش انفيني. إذا بالنسبة هنا خرجت لينا لا ليميت في انفيني خرجت لينا 2، ميمكنش ندير إكس يساوي انفيني كندير Y égale 2. Voilà l'interprétation. La droite d'équation Y égale 2 est une asymptote horizontale à C de F en plus l'infini. Alors on a terminé plus l'infini, on passe maintenant à moins l'infini. La limite en moins l'infini كيف قلت لكم اغلبيه كيتسرع كيمشي يفكر في المرافق الى اخره. واحد حاجه مهمه، ملي تكون عندك دي دو اف فيها موان لانفيني وبلس لانفيني وعندك هاد لا فورم، الا خرجت لك مثلا بلس لانفيني موان لانفيني، هادشي اللي كان عندنا في الاول ها هي مكتوبه، مازال مكتوبه هنايا لا فورم بلس لانفيني موان لانفيني، عندنا فورم انديتيرميني بلس لانفيني. عرفوا ان اذا كان عندنا فورم انديتيرميني هنا ما يكونش، علاش؟
هذه عطاتك بلس لانفيني موان لانفيني، الاخرى غتعطيك مثلا موان لانفيني موان لانفيني. داكشي علاش وحده فيهم غيكون فيها فورما ديتيرميني غندير فيها المرافق او فاكتوريزاسيون اكسيتيرا، الاخرى راه غتخرج ديريكت. دونك ديما ندير في بالي اي ليميت اول حاجه هو التعويض. دونك ici on a x tend vers moins l'infini, donc x tend vers moins l'infini. Ici on a moins l'infini, donc moins l'infini c'est moins l'infini. يعني كاين اللي غيضيع الوقت ويبقاو يديروا المرافق اكسيتيرا في الاول خصني نعوض، ولكن ما كافيش نكتب موان لانفيني. il faut justifier la réponse. Donc car on a la limite en moins l'infini de x plus 3, c'est moins l'infini i, la limite moins l'infini de moins هذه بوحدها x كاري moins 2x plus 9. قلنا هذه بوحدها غتعطيك بلس، ديما جذر مربع تعطيك شي حاجه موجبه. هذا الشيء اللي لداخل راه كيمشي بلس لانفيني، سي بور سولا هذه لا تمشي بلس لانفيني مع هاد موان سي موان لانفيني. دونك موان لانفيني سي موان لانفيني. Pour les branches infinies en moins l'infini, on a trouvé la limite. égale à moins l'infini. ما نقدروا نستنتجوا حتى حاجه اذا خصنا المراحل نحسبوا اف لي اكس على اكس اكسيتيرا، وغنشوفوا هذا الشيء في السؤال الموالي. On passe à la question de B. La limite de moins l'infini de f de x moins x plus 1 égale à 0. قالوا لنا بين ان هذه الليميت كتساوي صفر. علاش غنحسبوا هذه الليميت؟ نذكروا باننا باقيين في لي برونش انفيني اون موان لانفيني بلس لانفيني، راه كملنا بقينا اسيمبتوت هوريزونتال ايكغيغيت ايكال 2. مانتونون مشينا لموان لانفيني. اذا عوض نشوف دوك المراحل حيت لقينا لا ليميت اون موان لانفيني دو اف دي اكس ايكال موان لانفيني، عوض نمشيو نديرو اف دي اكس على اكس اكسيتيرا، هما عطاونا ديريكت قالوا لنا نبينو هادي باش نستنتجو بان المستقيم ادروات ديكواسيون ايكغيغيت ايكال اكس بلس 1 est une asymptote oblique ACF au voisinage de plus l'infini. On commence نحسبوا هاد لا ليميت ديريكت الا قال لك بين شي مستقيم انه اسيمبتوت اوبليك، بلا ما دير دوك المراحل في لي اكس على اكس اكسيتيرا، ديريكت كتحسب الليميت لقيتي اف لي اكس موان ايكغيك لقيتيها زيرو، دونك هذا كيتم اسيمبتوت اوبليك دو سي. الوغ بوغ خصنا نلقاو صفر. اول حاجه التعويض اكيد راه غيكون عندنا اشكال. هذا قلنا كتمشي لموان لانفيني في دي اكس موان لانفيني، موان هي بلس لانفيني، موان لانفيني بلس لانفيني، عندنا اشكال. قبل ما نفكر في المرافق ولا في التعميل الى اخره خصني نبسط هذا الشيء لحقاش كاينه اكس هنا وهنا. اما تعمل ان دومي او بيان اننا نوحدو المقام. هذا كامل مقسوم على جوج، نضرب في جوج اكس بلس 3 موان، هنا نضرب في جوج نقسم على جوج، دونك موان 2 اكس موان 2 حيت وحدنا المقام. نحسبو هادو اكس موان 2 اكس سي موان اكس، 3 موان 2 سي بلس 1 et on a موان اكس كاري موان 2 اكس بلس 9. شي واحد يقول لي عوض دابا باش نشوف واش مشى للفورما ديتيرميني ولا ما درنا والو باش يمشي هاد الفورما انديتيرميني، راه باقي كاين. حنا غير وحدنا المقام، ما درنا لا اختزال لا تعميل لا والو، هنا راه باقي غيكون ها هي موان لانفيني سي بلس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني باقي عندنا. ما غيفيدناش كيف ديما ما يفيدناش التعميل، حيت بحال هنا واحد ونزا هنا حتى هنا يكون عندنا واحد نفس المعامل، دونك ما غاديش يفيدنا التعميل. خصنا نفكروا في المرافق. يمكننا نكتبوا على هذا الشكل، نديرو واحد ناقص اكس، هي ناقص اكس زائد واحد هي واحد ناقص اكس باش نسهلو علينا نتفاداو ديك موان. كاين اللي غيخدم غير ناقص اكس وموان زائد، خلي ان دومي يحيدها في الاول ولا يدير زائد واحد على جوج يحيدها ويخدم غير على موان اكس موان راسين دو راسين كاري دو سيت بولينوم. الوغ نضربو في المرافق
loi sera 1 moins x au carré moins x au carré moins 2x plus 9 au carré sur مرافق بنا هو هذا. عندنا شي 2 on a 2 منساوهاش x carré moins 2x plus كملوا الحساب. هنا 1 ناقص 2x plus x carré moins عاوتاني سي غتمشي مع الجذر ناقص غتكون على كل شيء اونتر بارونتيز ولا ندخل بلس 2x moins 9 sur 2 1 moins x plus x au carré moins 2x. ديما طريقة التعميم كنوصل لهاد المرحلة ديال الاختزال. إلا مشى كل شيء مبقاش عندي x ديك الساعة راه غتكون عندي 1 على لانفيني. هنا راه متيكونش فيه فورما ديتيرميني. علاش؟ حيت كان في الوسط عندنا au numérateur on a plus l'infini moins l'infini plus l'infini moins l'infini. المرافق ديالو غيكون plus l'infini plus l'infini moins l'infini سي plus l'infini plus l'infini دونك هذه كلها plus l'infini. إلا ما بقاش عندنا x فوالا ما غيبقاش عندنا x دونك غادي تخرج نيشان ما نحتاجوش نديرو فاكتوريزاسيون يعني غتخرج غير بالمرافق. دونك 1 ناقص 9 هي moins 8 sur 2 1 moins x plus moins 2x plus 9. دونك ما نحتاجوش نختزلو 8 وجوج صافي moins 8 تاعنا هاد العدد اللي هو moins l'infini plus l'infini plus l'infini. دونك moins 8 تاعنا l'infini سي 0. كون كان عندي plus l'infini moins l'infini راه فورما ديتيرميني تحت. ولكن كيف قلت لكم إلا كان فورما ديتيرميني اون نيميراتور المرافق ديالو ما غيكونش فيه فورما ديتيرميني حيت هاد الموا كتقول لي بلس دونك est égal à 0. Pourquoi? ندير واحد التحليل كا on a moins 8 ou bien moins 4 إلا اختزلتي بهادي sur plus l'infini. هادي غادي plus l'infini راه باينة عندي المهم. تقدر تزيدها ك justification هادي plus l'infini c'est plus l'infini moins 8 c'est plus l'infini. Alors بينا هادي كيف قلت لكم l'interprétation géométrique CF on a limite au moins l'infini de f de x moins y et moins x plus 1 est égal à 0. Donc l'équation si de f admis une asymptote oblique au carré d'équation y est égal à x plus 1 au voisinage de plus l'infini. Et là on a terminé les branches infinies, on passe à la monotonie de f. On va étudier la monotonie de f en calculant f' de x. On commence pour l'expression on a واحد الضرب 1 sur 2 fois. هذا الضرب ملي هذا عدد يمكن لك تخليه وتشتق هذه نيشان. اللي ما فهمش مثلا راه تقدر دير 1 على 2 بريم باستعمال هذه القاعده I prime fois V كتخلي I fois V prime. ولكن ملي هذا عدد راه هذه x plus 3 بلس كتخلي كدير x plus 3 moins x carré moins 2x plus 9 prime. Donc هذه راه زيرو toujours dérivé d'une constante est égal à 0. هذه راه تعطينا زيرو دونك صفر في هذا التعبير غيكون النتيجه هي صفر. دونك ما كاينلاش ندير هذا الشيء غنكتب ديريكت هذا التعبير بحال هكا. ملي تيكون عندك كون كانت اكس كون كانت شي اكس هنا ولا كذا ضروري ندير هذه القاعده اللي مسحت دابا ماشي ضروري. دونك خصني ديريكت الاشتقاق ديال هادو اللي داخل اكس بلس 3 الاشتقاق ديال هذه كلها نيشان ما نضيعش الوقت. الاشتقاق على لا تخليوها كامل باش تفهموا. قلنا غنشتقو غير هادو اللي تحت فاديريفي x carré moins 2x plus 9 prime égal c'est 1 2 la dérivée de x c'est 1 dérivée de 3 c'est 0 dérivée de racine إلا عندنا شي تعبير للداخل اش كنديرو كتشتق داك الشيء اللي الفوق وكدير جوج تضربهم في اف. اذا اش غندير غنشتق هذا الشيء اللي الداخل اللي هو 2x
moins 2 وندير 2 racine ديال x carré moins 2x plus 9. C'est 1 moins, on va multiplier par 2, c'est x moins 1 à la 2, x au carré moins 2x plus 9. اختزلوا باثنان. دونك ديما نشوفوا النتيجه باش نعرفوا فين غنوصلوا. بعدا راه عندي 2 وفي هذا يعني غنوحد المقام داخل إتيكال 1 2 فوا غندير واحد الاطلاله على النتيجه باش غادي باش نعرف ياك ما غنحتاج شي تبسيط ولا. دونك مزيان نوحدوا المقام هنا ديريكتومون سي اكس ما واحد عندي بحال ضربت وقسمت على هذه باش نوحد المقام 1 2 اكس بلس 9 هاد جوج راه حيدنا مع جوج غتبقى لنا اكس موان فوالا. اذا هذا هو هاد جوج غتجي لهنا طبعا. دونك النتيجه اف بريم دو اكس سي 2 اكس au carré moins 2x. فوالا دائما ملي كنديرو المشتقه كندوزو دراسات ليتيود دي مونوتوني دو اف. بالنسبه للسؤال 3 بي montrer que f est strictement croissante sur R. يعني غندرسو la monotonie de f, c'est-à-dire on va étudier le signe du dérivé f' de x. On a قبل هذا الشيء f il est dérivable sur R. Pourquoi؟ ديما عندك الجذر مربع الا كان هذا الشيء اللي داخل كينعادل في شي عدد دونك راه هو بوزيتيف. غير هو الا كان كينعادل في شي عدد راه المشتقه ما غاديش حيت توجور لا ديريفي ديال الجذر غيهبط الجذر للمقام. لذلك الا كان شي بلاصه فين كتنعادل هذه راه كتكون معرفه فيها في دي اف، ولكن في اف بريم ما تكونش معرفه. عندنا هذه الا مشيتي درتي لها دلتا ما تلقاوش عندها حتى حل، غادي تكون ديما بوزيتيف ستريكتومون. دونك حتى داكشي علاش اف بريم اف الي ديريفابل اون ار، حتى هي ديريفابل في ار حيت هذه مع عمرها غتنعادل في شي عدد واخا تهبط المقام ماشي مشكل. دونك راه ديريفابل في ار. اذا اللي مهم دابا هو نمشيو ندرسو لو سين دو اف بريم دو اكس. دونك بالنسبه للجذر دائما جذر مربع شي حاجه هذا كامل غيكون لنا عدد بوزيتيف. دونك هذا بوزيتيف يعني موجب. نكتبوها بالعربيه ماشي مشكل موجب وهذا بوزيتيف. الاشكال هو هنا كاين بعض التلاميذ اللي كيديروا واحد الخطا تيقول لك موجب موجب اذا اشاره اف بريم هي اشاره هذا. خطا. علاش؟ وقتاش غنقول هي اشاره هذا؟ لو كان عندي لا ملتيبليكاسيون ضرب موجب موجب يكون مضروب في شي عدد، دونك ديك الساعه في شي تعبير، دونك هذاك هو اللي يتحكم. لكن هنا نفترض كان هذا موجب مثلا ما نقدرش نحكم. موجب ناقص موجب يقدر يكون موجب كما يقدر يكون صفر، دونك ما نقدرش نحكم. الاشكال عندي في هاد اكس موان 1. لذلك غنمشي نشوف وقتاش غتكون هي موجبه، يعني نشوف لو طابلو دو سين دو اكس موان 1. راه معروف لو طابلو دو سين دو اكس موان 1 توجور اللي بحال ا اكس بلس بي هذه كتنعلم في 1 سيني دو ا سيني دو موان 1. دونك هاد اكس موان 1 اللي نيجاتيف في هاد الانترفال وبوزيتيف في هاد الانترفال. مزيان. اذا الحالات اذا ديما ملي يكون عندك جذر مربع يعني واحد التعبير هذا متاكد منه موجب ديما بوغ تو اكس ابارتيان ا، ديما الجذر راه تيكون موجب. ناقص هذا كيكون موجب في شي بلاصه وشي بلاصه تيكون فيها سالب. بالنسبه للحاله السالبه راه سهله القضيه. علاش؟ ناقص
شي حاجه سالبه راه كتولي موجبه. اذا شكون اللي غيخلينا اننا نفرقوا المجالات؟ هو اكس موان 1. غنخدموا بوغ اكس appartiennant moins l'infini 1 on a يمكن لك تكتب ديريكت موان لانفيني 1 كيفاش دايره هاد اكس موان 1. اكس موان 1 السيني ديالها نيجاتيف في هاد الانترفال. يمكن لك تكتب اكس appartiennant moins l'infini 1 c'est-à-dire x صغر من 1 كتعطيك x moins 1 صغر من 0. اولا يمكن لك تكتبها ديريكت بناء على le tableau de signe de x moins 1. x moins 1 il est négatif sur l'intervalle moins l'infini 1. Donc اش يعطينا هادشي؟ غيعطينا بان moins x moins 1 il est positif et on a دونك شفتوا هذا من البلاصه فاش السالبه راه مزيان حيت تولي عندنا القضيه موجب ناقص سالب بحال قلت موجب زائد موجب. et on a racine carré de x moins carré moins 2x plus 9 et est strictement positif. حنا قلنا ما عندنا حتى حل عارفين واش الجذر كبر او يساوي ولكن هذا ما عندنا حتى حل مع عمرها تيكون كبر قطعا. alors on a f prime de x شوفوا موجب هذا اللي هنا نديرو بعدا alors شنو عندنا غيكون x au carré moins 2x plus 9 moins x moins 9 غيكون ستريكتوم بوزيتيف حيت هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف لا سوم ديالهم لا ديسيون ديالهم غيكون بوزيتيف تو اش غيكون هذا ما نساوش راه بوزيتيف بوزيتيف موان négatif. Moins négatif, c'est positif. Positif plus positif, c'est positif. Donc f' pour tout x appartient à moins l'infini 1. On a f' de x, il est strictement positif. Donc f, il est strictement croissant sur moins l'infini 1. إذا احتفظ بهذا المجال. هذا المجال راه سهل خصني دابا ندوز للمجال الاخر اللي هو pour x appartient à 1 plus l'infini. هذا اللي ما نقدرش نحكم فيه لحقاش في هذا المجال عندي هذه on a x appartient à 1 plus l'infini, c'est-à-dire x supérieur à 1, c'est-à-dire x moins 1 il est supérieur ou égal à 0 positif. alors غتكون عندي positif moins positif مشكله ما نقدرش نعرف السيني ديالها. في هذه الحاله غادي يعاوننا الكونجيكي المرافق. علاش؟ حيت عندي بوزيتيف موان بوزيتيف غادي نستعمل المرافق بجوج امتيازات. اول حاجه غيحيد لي الجذر مربع راسين كاري. ثاني حاجه غادي لو كونجيكي غنعرف الاشاره ديالو موجب موان موجب المرافق غيكون موجب زائد موجب. هناني في الاشاره ديالو في التحت والفوق حيد ديال الجذر. ملي كتحيد الجذر راه ساهل تحدد الاشاره ديال الفوق. دونك اش غادي نديرو؟ قلنا هذا بوزيتيف دونك اف بريم دي اكس ايكال راسين كاري دو اكس كاري موان 2x بلس 9 موان اكس موان 1. قلنا راه في هذه الحاله هذا موجب ناقص موجب ما نقدرش نحكم. داكشي علاش غنديرو المرافق. وقلنا غيفيدنا المرافق ديال الفوق طبعا غيفيدنا بجوج حوايج. هو ان كنكتبو دابا المرافق غادي يكون بوزيتيف. بوركوا؟ بوزيتيف بلس بوزيتيف سي بوزيتيف. هذا راه موجب في هذا المجال. بوزيتيف بلس بوزيتيف سي بوزيتيف. هذا موجب في موجب. دونك المقام مهنيين من الاشاره ديالو. اذا هذا هو الامتياز الاول ديال المرافق انه بعدا عارفين موجب زائد موجب يعني عارفين الاشاره ديالو. والحاجه الثانيه في البسط انه غيحيد لينا الجذر. دونك نقدر نعرف الاشاره حيت تبقى لها حدوديه اما الدرجه الثانيه ولا الاولى. دونك تبسيط اكس كاري موان 2x بلس 9 موان هذه متطابقه اكس كاري موان 2x سي بلس 2x. غنديرو الاقواس كاع ونديرو هنا في الاخر موان 1 على
هادشي قلنا كلشي غير كنكتبو، راه ما عارفين الاشاره ديالو راه موجبه، معنيين بالاشاره ديال المقام. والفوق راه ساهل حيت بولينوم ساهل تحدد. غنمشي نروح ندير الخاص، درتيهم ولا ما درتيهم ماشي إشكال. بوزيتيف بلس بوزيتيف سي بوزيتيف. هنا غتمشي هادي مع هادي، غتمشي هادي مع هادي، غتبقى لينا 8. نفترض كاع كانت حدودية ماشي إشكال، راه غادي نعرف الإشارة ديالها غير على هاد لانتيغرال. نمشي نحدد لها الإشارة، ندير لها طابلو دو سيني. يقدر في بعض الحالات كانت حدودية أنني نفرق هذيك الحدودية موجبة من واحد كذا وسالبة من كذا، ونشوف ديك الساعة راه ما غاديش نحل فيها. المهم أن هذا المرافق باش مزيان حيد ليا الجذر في المقام، حيد ليا الجذر عفوا في البسط النيماتور، وفي المقام راه عرفت الإشارة ديالو موجب زائد موجب. الأول اللي كان مشكل، الأول كان موجب ناقص موجب، المرافق هو موجب زائد موجب، والفوق كيحيد لك الجذر. دونك اش قلنا هادشي بوزيتيف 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 فوا بوزيتيف بلس بوزيتيف سي بوزيتيف، وهنا عندنا 8. لا شنو نقول على اكس بريم تكون كبر من 0. دونك pour tout x appartient à 1 plus l'infini, باش عندنا f prime de x هي كبر من 0. strictement positif. Pourquoi؟ هذا موجب، هذا موجب، ها هي هنا بلا ما نعاودها، هذه راه موجب زائد موجب. شو غادي يقول لي هذه علاش موجبه؟ حيت حنا في المجال واحد للفوق، واحد للفوق كتكون اكس موان زان بوزيتيف، بوزيتيف بلس بوزيتيف سي بوزيتيف. اشنو غنستافدو من واحد وجوج؟ de 1 et 2, on déduit que pour tout x appartenant à R, même chose, synthèse des couchés, f prime de x, donc f est strictement croissante sur R. Car f' est strictement positif, donc f est strictement croissante sur R. دابا جاوبنا على السؤال. ندير واحد النظرة شاملة كيفاش درسنا لا مونوتوني دو اف سور ار. ها هي اف بريم، قلنا عندنا واحد الاشكال في اف بريم، عندنا هذا موجب، عندنا هذا موجب، ولكن ناقص هذه الحدوديه دايره الاشكال، يقدر تكون موجب يقدر تكون سالب. كنمشي نشوف وقتاش موجبه وقتاش سالبه. ديما الا كان عندك جذر مربع كتعرف موجب ناقص شي حاجه، وهذه الحاجه كتعرف البلاصه فين موجبه فين سالبه، كتقسم الحالات، كتشوف البلاصه فين سالبه ناقص سالب راهو بحال قلتي موجب، تتولي موجب زائد موجب. داكشي علاش عزلنا واحد لتحت هذه فيه سالبه، يعني ناقص ديالها غيكون موجب، وعندنا هذه موجب زائد موجب كتكون نتيجه موجب. شنو غنقول علاش هنا زائد بحال قلتو هذه زائد ناقص هذه، دونك موجب زائد موجب هي موجب. دونك اف بريم راه ساهل نحدد الاشاره ديالها فاش من المجال في واحد لتحت. في واحد للفوق غيكون عندي اشكال، علاش؟ غيكون عندي هنايا موجب، هذا ديما موجب، ما نشوفوش كاع المجالات، هذا جذر ديما تيكون موجب. هنا موجب في هذه البلاصه، واحد للفوق هذا تيكون، واحد للفوق هذه تتكون موجبه. موجب ناقص موجب راه يقدر يكون سالب، يقدر يكون موجب. دونك شنو الحل في هذه الحاله؟ في هذه الحاله كتدير المرافق. علاش كنديروا المرافق؟ كيف قلنا عندنا جوج ديال لي ديزافونتاج، هو ان هذاك المرافق عندي موجب ناقص موجب، المرافق ديالو هو موجب زائد موجب، دونك كنعرف الاشاره، كيهمني في الاشاره ديالو في المقام. دونك عارفوا
حاجه ثانيه في البسط كيكون كيحيد ليا الجبر، بالتالي تكون عندي واحد الحدوديه اللي ساهل نحدد ليها الاشاره. دونك هذا الشيء اللي عندنا بالنسبه للمشتقه. حاجه اخرى كاين اللي غيقول لك ندير ديريكت بلا ما نقسم المجالات، ندير ديريكت المرافق. الا درتي ديريكت المرافق غيعطيك هذا التعبير. هذا التعبير ما تقدرش تحكم عليه واخا بوزيتيف هذه بوزيتيف بلس. هنا فاش كاين ديما المشكل هذا ما عرفناه موجب ولا سالب. داكشي علاش ضروري تخدم كل حاله بوحدها. بالنسبه للحاله الاولى موجب ناقص سالب ما تحتاجوش لا مرافق لا والو، راه باينه موجب ناقص سالب. الا كاع درتي مرافق راه ما تقدرش تخدم هذه الحقاش تكون عندك موجب زائد سالب ما تقدرش تحكم عليها. اللي ضروري من الاول فين شفتي جذر مربع ناقص شي حدوديه بولينوم خاصك تمشي تشوف هذه فين بوزيتيف وفين نيجاتيف، راه الحاله كتكون سهله. بوزيتيف موان نيجاتيف سي بوزيتيف، كتخدم هذه الاخرى بوزيتيف موان بوزيتيف. هذه ضروري كيف قلنا لو كونجيغي وساهل لحقاش كيكون هنا بوزيتيف بلس بوزيتيف والفوق تيحيد لك الجذر. دونك ما بقى عندك حتى مشكل، تقدر تدرس السيني ديال هذه في هذا المجال توجور. كنقول الا عندك شي اكس وكذا كتمشي دير لها الاشاره، قلنا هادشي موجب وهذيك دير لها الاشاره في واحد بلس لانفيني، حيت هي اللي غتكون محكمه في الاشاره. هذا فيما يخص اف بريم. بالنسبه نحاولوا نديرو السي، ما عرفتش واش بقات لنا البلاصه هنايا. بالنسبه للسي طالبين لو طابلو دو فارياسيون. بالنسبه للسي طابلو دو فارياسيون راه باين طابلو دو فارياسيون. F il est défini sur R moins l'infini plus l'infini. هنا ردوا البال، الا كانتي في بريم كتنعدم في شي عدد راه ضروري ندير ليها، حيت غتنفعني في غيكون عندي في الانشاء لا كونستركسيون دي اللي غنكونسترويو هذاك السي دو اف غيكون عندنا مماس طونجونت هوريزونتال. بالنسبه لهنا نديرو ديريكت بيدي strictement croissante. Moins l'infini, plus l'infini, donc on a 2, plus l'infini, oui, plus l'infini, on a 2, moins l'infini, on a moins l'infini. Pour la question 4, étudier la position relative de CF avec la droite delta d'équation y est égale à x. Toujours pour étudier la position relative du CF avec une droite delta, on va étudier le signe de f de x moins y. C'est 1 demi x plus 3 moins x au carré moins 2x plus f. Voilà, f de x moins y, c'est x. Alors on a f de x moins y, c'est f de x moins x. Y est égal à x. F de x, voilà, f de x moins x. Pour étudier le signe de cette expression, il m'a amené un demi ou bien 0,2 في المقام. On a x plus 3 moins x carré moins 2x plus 9 moins 2x. بداو بثلاثة. x moins 2x c'est moins x moins x au carré moins 2x plus 9 sur 2. إذا خصنا نديرو l'étude du signe ديال هاد العبارة. عاوتاني عندنا نفس المشكل بالنسبة ل 2 positif. Le numérateur ici
هاد 3 موان اكس ما نقدروش نحكموا على الاشاره ديالها، كاينه بلاصه فاش موجبه وبلاصه فاش سالبه، اما هادي ديما موجب، غاسين ديما موجب مع هاد الموان سالب. دونك نعاود نكتبها هنايا باش تبان لينا اف لي اكس موان يكغيك عطاتنا 3 موان اكس موان اكس au carré moins 2x plus 9. دونك نفس الفكرة ديال السؤال السابق، هنا قلنا بأن هذا ديما موجب هذا راس ديما موجب. دابا هنا فاش كاين الإشكال، موجب هو مع هاد الموان غيكون سالب، خص غير يكون هذا حتى هو سالب، غتكون القضية مزيانة. خصني نمشي نشوف شكون غادي يعطيني المجالات. هو هاد 3 موان اكس، نمشي ندرس ليها الاشارات. 3 موان اكس كنعرفو راها كتنعدل في 3 موان اكس، سيني دو ا سي موان هنا بلس، دونك موجبه في هادي وسالبه في هاد المجال. بوغ اكس ابارتي، شكون هو المجال اللي ساهم ما نحتاجوش المرافق؟ هو البلاصه فين هادي سالبه، سالب ناقص موجب، بحال قلتو سالب وسالب كيعطونا سالب. فين البلاصه سالبه هادي؟ واش هنا ولا هنا؟ غنبدا بهادي 3 بلس لا فيني. اذا كاين غيكتب ديريكت، دونك هنا اكس كبر من 3 تعطينا نضربو في الموان الا بغينا، تعطينا موان 3، تعطينا موان اكس بلس 3 بيان 3 بلس 3 موان نجيبو هاديك 3 لهاد الجهه مسبوقه بناقص تولي مسبوقه بزائد كبر من هنا عفوا جبناهم غير لهاد الشيء كلشي يكون صغر من 0. دونك نيجاتيف. كاين اللي ما غاديش يكتب كاع هاد الشيء، كتب ديريكت 3 موان اكس نيجاتيف بناء على هذا 3 موان اكس اللي نيجاتيف في الانترفال 3 بلس لانفيني. اي اون حتى هذا غيكون نيجاتيف وراه بوزيتيف مع هاد موان نيجاتيف، دونك هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف. الوغ دونك نفس الفكرة اللي درنا في ليتود دو سيني دي اف بريم السؤال السابق، سكاري موان 2x بلس 9 غادي تكون سالب زائد سالب سالب زائد سالب ناقص ايضا ناقص سالب زائد سالب ويعطينا سالب. هذه راه ستريكتومون نيجاتيف، حيت هذه قلنا ديما موجبة قطعا مع الموان ستريكتومون نيجاتيف. دونك هادشي كامل نيجاتيف حيت سالب ناقص موجب حقتو سالب وسالب ويعطينا المجموع ديال هذين نيجاتيف، غيكون الريزلتا هي نيجاتيف. اون باس دونك صافي. alors bientôt pour tout x appartenant à 3 plus l'infini, on a f de x moins y غتكون هنا صفر قطعا من صفر. ندوزو المجال الاخر، حيت عندنا بوزيسيون ريلاتيف اون فا ليتيديي سور ار، ماشي غير في واحد المجال، ولكن شكون اللي فرض علينا اننا نفرقوا هاد المجالات؟ هو هادي بوغ اكس ابارتيان. هنا درنا 3 للفوق، هنا غنديرو 3 لتحت. دونك اكس في هاد المجال 3 لتحت، اكس صغر من 3 غيعطينا موان اكس كبر من موان 3 ضربنا في ناقص اللي كاش تغير الترتيب يعطينا 3 موان 3 تجي هنا كبر من 0، غيكون هذا بوزيتيف. دونك مشكل عندنا حيت غيولي عندنا، دونك شوفوا مزيان يفلي اكس موان يكغيك غتعطينا 2 3 موان اكس موان اكس كاري موان 2 اكس بلس 9. دونك هنا قلنا في هذا المجال راه موجب وهنا موجب، سو ديما عندنا هذا الاشكال موجب ناقص موجب ما نقدرش نحكم على لو سيني ديالو. داكشي علاش عاوتاني غيفكنا غير المرافق لو كونجيغي. علاش عندنا جوج لي زافونتاج كيف كنقول مع ان المرافق غيكون بوزيتيف بلس بوزيتيف، دونك راه مهنينا في الاشاره ديالو. والحاجه الثانيه بالنسبه للوسط راه غيحيد الجذر، بالتالي راه غتكون غير شي بولينوم راه ساهل نحدد الاشاره ديالها على هذا المجال فاش خدام. دونك ديريكتومون نديرو
بحال السؤال السابق، واحد هنا كتستنتج ديريكت، هنا كتكتب المرافق 3 موان إكس بلس فوالا المرافق ديال هذا ناقص هذا، دونك هذا زائد هذا، كيف قلت لكم بوزيتيف بلس بوزيتيف، بوزيتيف بلس بوزيتيف بوزيتيف، هنينا في الإشارة ديالو، وفي نفس الوقت في البسط كيحيد لينا سي 9 ناقص 6 إكس بلس إكس كاري موان ناقص ندخل على هاديك غتولي موان 9 على 2. شنو كنكتبوه راه عارفين الإشارة ديالو، دونك بلس إكس موان إكس 9 موان 9 اش غيبقى لينا موان 6 بلس 2 إكس سي موان 4 إكس سور 2 اش يكون عندنا دابا. كيف قلت لكم في هذا المجال فاش خدامين حنا هادي بوزيتيف، راه اللي دار ديريكت المرافق بلا ما يفرق الحالات غيلقى مشكل، وقتاش هادي موجب زائد هادي ما عرفناش الاشاره ديالها واش موجب ولا سالب، ولكن ملي كتفرق الحالات بحال في هاد البلاصه في 3 لتحت هادي الي 3 عندنا 3 لتحت عندنا هادي بوزيتيف، وبوزيتيف بلس بوزيتيف هادي ديما بوزيتيف غتعطينا هادي بوزيتيف، دونك الاشاره ديال اف بريم دو اكس هي اشاره اكس، هي اشاره موان 4 اكس، ولكن غير في هذا المجال، حيت حنا خدامين في هذا المجال، هذا المجال كيعطينا هادي بوزيتيف بلس بوزيتيف، هادي بوزيتيف غيبقى لنا سيني دو اف دي اكس موان غير سي سيني دو موان 4 اكس، دونك قلنا pour tout x appartient à moins l'infini 3 كيف قلنا واخا نعاودوها هي 3 moins x positif et هادي x carré moins 2x plus 9 حتى هي strictement toujours هاديك strictement positif، donc positif plus positif positif، وغنقولو ديريكت ما نضيعوش الوقت، نورمالمون خصك تكتب هادي زائد هادي كبر من صفر، donc le signe de f de x moins y en l'intervalle moins l'infini 3, c'est le signe de et le signe de moins 4x. Donc je vais moins 4x, je vais faire moins 4x, je vais faire moins l'infini 3. Moins l'infini 3. هذه كنعرفوها تتنعدم في 0، دونك هنايا سيني دو ا، هنا اكس بوحدو راه موجب، هنا عاد موان سالب غيكون سالب، هنايا اكس في 0 لتحت راه سالب، عاد موان غيكون موجب. اش غنستنتجو من هادي؟ دو راه قلنا لو سيني ديال هذيك هو لو سيني دو موان 4 اكس، دو pour tout x appartient à moins l'infini 0 اش غيكون عندنا اف لي اكس موان y غتكون عندنا بوزيتيف اي. علاش كندرسو الاشاره ديال هادي في هادشي كامل؟ غير على ود باش ندرسو بوزيسيون غولاتيف، خصنا لو سيني ديال هادي وقتاش موجبه وقتاش سالبه. شنو عندنا هنا 0 3 اش غتكون عندنا اف دو اكس موان y غتكون عندنا نيجاتيف. واحد الخلاصه لهذا الشيء كامل خصنا نديرو بوزيسيون غولاتيف، دونك واحد كونكلوزيون لهذا الشيء كامل اللي درنا شنو هو؟ x من موان لانفيني تال بلس لانفيني، هنا نديرو بوزيسيون نديرو اف دو اكس موان y الاشاره ديالها. دونك حنا قلنا فصلنا في 3، ولكن ما كيعنيش باننا غنعادو في 3، حنا قلنا فقط راه فرقنا على 3. شكون اللي حكم باننا غنفرقوا على 3؟ هادي هي اللي حكمت. مشينا للطابلو دو سيني ديالها كتنعادل في 3، هادي اللي كتنعادل، شي واحد اللي دار انها تنعادل في 3 راه زرب.
شكون اللي قال لك هذه كتنعدم؟ شكون اللي كينعدم في 3؟ هذه إلا انعدمت هذه ماشي بالضرورة تنعدم اف لي اكس موان إيكغيك. لذلك ما نزربش، أنا غير قسمتها لحقاش هنا خدمتو بوحدو هنا خدمتو بوحدو. بالنسبة لثلاثة الفوق شنو لقيناها؟ ديما نيجاتيف. هاهي ثلاثة الفوق لقينا اف لي اكس ديما نيجاتيف. ملي خدمتها ثلاثة لتحت لقيت بأن الإشارة ديالها كتحكم فيها موان 4 اكس، دونك لقيتها بوزيتيف في زيرو لتحت، زيرو لقيتها فيها بوزيتيف، وفي ثلاثة بين زيرو و 3 لقيتها نيجاتيف. بالنسبة لهنايا واش كاين قلنا 3 واش كتنعدم فيه؟ ما غاديش تنعدم فيه، غتخرج لك موان شي حاجة هادي غتنعدم، دونك نحيد موان ما كاين ما كتنعدم، ما عندنا حتى، حيت إلا كانت كتنعدم غتعطينا بوان دانترسيكسيون، ما عندنا حتى إشكال، دونك ندير توجور موان. بوغ زيرو راه كتنعدم فيه، علاش؟ اف لي اكس موان إيكغيك كتساوي هاد التعبير، دونك بوغ زيرو غتكون عندنا إلا كان إكس إيكال زيرو غتكون هاد اف لي اكس موان إيكغيك، إلا كان إكس يساوي زيرو غتعطينا زيرو، دونك راه هادي غتكون غتنعدم. فوالا، دونك la position relative de CF et delta, car il faut delta اللي هو y de point y est égal à x. عندنا هادي point d'intersection اللي هي زيرو. شنو هي الصورة ديال زيرو؟ لا ديال الوقت تقدر تحسبها كيف لي زيرو، ولكن هي انترسيكسيون التقاطع ديال اف وهذا المستقيم، دونك راه كتنتمي لهذا وكتنتمي لهذا، زيرو اف لي زيرو وزيرو صورة اكس، صورة زيرو إلا درتي بلاصة اكس زيرو غيعطيك حتى يكاليك زيرو، دونك حتى إلا مشيت حسبتو صورة صفر غتلقاها اف لي صفر، حيت كتنتمي لهذا وكتنتمي لسي اف لي صفر هي ميت صفر. هاد النقطة اللي هي لوريجين دي روبير او نرمز ليها او اللي هي زيرو زيرو ندير ليها او زيرو زيرو اش غتكون تي بوان اي le point d'intersection, et le point d'intersection de CF et delta. Là, il y a plus, donc C de F et au-dessus de delta. Là, il y a C de F et au-dessous de delta. هذا فيما يخص la position relative de CF et delta. On passe à la cinquième question. Construire C de F dans un repère orthonormé OIG. إذا دائما بالنسبة للتمثيل أو بريزونطاسيون دي كور ضروري أنني ندير جميع الأسئلة، نرجع لجميع الأسئلة اللي شفت من 1 حتى ل5، كلشي هادوك حيت كاين اللي كيبقى صعوبة في الرسم، على الأقل باش تضمن نقطة واحد، إلا كان الرسم على 1.5 ولا كذا تضمن 1 ولا 1.25، خصك جميع المعلومات اللي عندك تحطهم هنا. نبداو. Pour la première question, on a la limite sur plus f de f de x lorsque x tend vers plus l'infini. On a l'interprétation géométrique, y est égal à 2 est une asymptote horizontale de C de f au voisinage de plus l'infini. Moi, il m'a dit asymptote horizontale, c'est la question l'oula. La question taillante, c'est le moins l'infini, de les branches infinies moins l'infini, le que la droite d'équation y est égale à x plus 1 est une asymptote oblique de CDF au voisinage de moins l'infini. Donc, je vais رسمناه كيفاش كنرسمو تيكون كتاخد شي نقط pour x égale 0 y égale 1 x égale 0 y égale 1. Pour x égale par exemple moins 1 y est égal à 0, moins 1 plus 1 c'est 0. Si x égale moins 1 y est égal à 0. Voilà. Il passe par 0, 1 et moins 1, 0. إذا نحن رسمنا هادو pour هذا عندنا في la position relative à delta وهو اللي كنستعملو pour construire la
fonction réciproque. مزيان. دونك المباقي عندنا la monotonie. Pour la monotonie, toujours elle est strictement croissante, de moins l'infini jusqu'à plus l'infini. Ici, c'est moins l'infini, ici 2. Pour et aussi on a la position relative. Position relative, on a ici, je pense 0. Oui. Et on a ici C de F au-dessus de delta, et ici C de F est au-dessous de delta. Voilà, c'est la position relative. مزيان. نبداو براسنا. Au voisinage de plus l'infini. شنو هي la branche infinie؟ عندي on a dit que C de F admet une asymptote horizontale d'équation y est égale à 2. asymptote يعني مقرب كيقرب ليه. دونك عندي جوج احتمالات. بلس لانفيني كيقرب لهذا المستقيم y est égale à 2. اذا اما هكذا اما هكذا. شكون فيهم اللي غيكون صحيح؟ ما غاتوصل. شكون فيهم اللي غادي يكون صحيح؟ شكون اللي غيساعدني؟ المهم اش كيعني ان سي دو اف ادمي اون asymptote horizontale d'équation y est égale à 2 en voisinage de plus l'infini. يعني في plus l'infini غادي يقرب لهذا المستقيم الافقي. واش هذا ولا هذا؟ شوفوا مثلا لا مونوتوني il est strictement positif. داكشي علاش غنختار هذا اللي تحت. دونك غادي تهميتي بلس l'infini هادشي اللي غيكون فيها. ندوز لشي نقط. هي دائما غادي تكون تزايديه. دونك تقدر تعاون بشي نقط. ندوزو لصفر. ما نساوش بان هذا زيرو راه اف لي صفر هي صفر، وديجا قلنا بانها هي بوين دانترسيكسيون دو سي دو اف اي ديلتا اللي هو y ايكال اكس. هادشي راه ديجا درناه. دونك غادي يكون عندي بحال هكا. وتوجور بوغ هنا غيكون او في زيرو الفوق غيكون او ديسو لتحت. دونك غيكون بحال هكا. غادي وكيقرب ما هو غير صغير. غادي وكيقرب ليه. غادي يدوز من هنا. نحاول نبقى نرسم بالقلم حتى ناخذ القاع المناسب. منقربش ليه بحال هكا بزاف. عندي غادي وكيقرب ليه ما هو غادي يوصل. ندوزو للجزء الثاني. إلا شفتو بوغ موان لانفيني دابا بعدا بوغ موان لانفيني اشنو عندي في لي برونش انفيني؟ قلنا بان y est égal à x plus 1 est une asymptote oblique مقارب معي. يعني كيقرب ليه. فوازيناج دو موان لانفيني غادي كنقرب يعني اما هكذا اما هكذا. شكون ثاني اللي غيقرب؟ منطقيا راه فيه لنا هاد جوج كرواسونت داله كرواسونت. اوكي منطقيا هنا الا كملنا هكا عندنا المنحنى من هنا. دونك يتلاقى مع هذا اللي في التحت اللي قال لنا بوزيسيون ريلاتيف. بوزيسيون ريلاتيف عندنا مع دلتا ماشي مع هذا. داكشي علاش دونك هنا غادي يتلاقى معنا. غادي يكمل ويتلاقى مع هادي. بوغ لا بوزيسيون ريلاتيف واش احترمناها؟ هنا من زيرو للفوق سي دو اف او ديسو. من زيرو لتحت غادي يكون عندنا زيرو موان انفيني زيرو. غادي يكون عندي او ديسو فوق. خصني يكون عندي يكون هذا كيما باش نكمل بنفس الوتيره باش جيت ما يكونش عندي انكسار ولا. فيت هذا كاين مشكل. القلم ترسم احسن. ثم بالستيلو نبداو بالقلم راه تغلو من بعد الستيلو. ما خاصش يكون عندنا هاد الانكسار. نورمالمون خصو يمشي يكون غادي نيجان بلا انكسار. درتو شويه كيخاطر. من الاحسن انه يكون غادي بلا انكسار.
غادي نعاودو السي دو اف. هذا فيما يخص السي دو اف غادي نعاود نرسمو مزيان ونخليه لكم. ونظرا لطول الفيديو غنحاولوا اننا بقيه الاسئله نديروهم في فيديو اخر. في الجزء الثاني غنكملوا هذا الاكزرسيس.